السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوف واحد السيميلاسيون ديال الشيما الكترونيك اللي غادي نديرو في لوجيسيال ايزيس او بروتوزويت بروفيسيونيل. ندخل الى البرنامج، ندخل الى نيو بروجيكت، نكتب اسم بروجيكت، نيكست نيكست. اذا هذه هي واجهة البرنامج. نضغط على سيليكسيون مود، ثم نذهب الى البيبليوتيك. سنحتاج ريزيستور كما كتلاحظوا السيمبول د ريزيستانس. نضغط دو فوا كما كتلاحظوا ولا شدنا في المكان الخاص بلي كومبوزون. سنحتاج كذلك باتري. نضغط دو فوا اوكي. نضغط على باتري يظهر في هذه الخانة. نضع باتري ريزيستانس R1 R2 R3. نضغط une fois كليك droite روتاسيون. نضغط une fois كليك droite روتاسيون على هذا الشكل. إذا الآن لم يتبقى إلا لا ليزون ما بين لي كومبوزون. نضغط على الزوم للتوضيح أكثر. نضغط une fois ثم نسحب على هذا الشكل. دونك هذا هو المونتاج ديالنا. كنا شفناه في حلقة سابقة، كنا درناه براتيك. الآن غادي نقومو بحساب لو كورون لو طونسيون، وغادي نشوفو واش نفس لا فالور اللي كانت خرجت لينا في البراتيك. نذهب إلى فيرتيال انستريمون. لدينا السوليسكوب، لدينا الفولت متر دي سي والأمبير متر دي سي والفولت متر اي سي والأمبير متر دي سي ثم الفولت متر. كنخدمو في كورون كونتيني، لذلك سنأخذ الأمبير متر دي سي. كما تعلمون الأمبير متر يركب اون سيري مع لا ريزيستانس. نضغط على الفيل كليك دغوات ديلي وير تعني سيبريمي لو فيل. نضغط إن فوا ثم نسحب نحو الأسفل على هذا الشكل. على هذا الشكل ثم نضغط إن فوا ديلي وير على هذا الشكل. نضغط إن فوا ثم نسحب بهذه الطريقة. نضغط إن فوا كليك دغوات غوطاسيون. دونك لا ليزون هذا الشكل. دونك هذا هو المونتاج ديالنا. لم يتبقى لنا نغير من لا فالور. ناخدو نفس لا فالور اللي كنا درنا في المونتاج 10 فولت. اوكي. لا ريزيستانس R1 égale 2 كيلو اوم.
la résistance R2 égale 1 kΩ. La résistance R3 égale 10 kΩ. إذا الآن كيف ما كتشوفوا الوحدة ديالو هي الأمبير متر، مغاديش نغيرو في الوحدة، غادي نخليوها وغادي نشوفو شنو غادي يوقع لينا. إذا الآن نضغط على سيميليشن، كيف ما كتلاحظوا الكورو عطانا صفر، لأن لا فالور دي ريزيستونس بالكيلو أوم كبير بزاف، لذلك الكورو كيكون صغير بزاف. لذلك غادي نبدلو من الأمبير إلى الميلي أمبير. نضغط على الجهاز، نضغط على هذا السهم الميلي أمبير، نضغط على الميلي أمبير كيف ما كتلاحظوا. اوكي، نضغط على الجهاز ميلي أمبير. اوكي، نفس الشيء بالنسبة للجهاز الثالث. اوكي، كيف ما كتلاحظوا الوحدة تظهر على الجهاز الميلي أمبير. دونك نضغط على سيميلاسيون. اي توتال R1 إيكال 3.44، اي 2 إيكال 3.13، اي R3 إيكال 0.31. تقريبا نفس لا فالو اللي كنا خرجنا في البراتيك، كيكون غير الايرور في الفاصل. ديال الان نوقف لا سيميلاسيون وغادي نحسبو لو طونسيون. ناخذ الفولت متر دي سي، كما كنعرفو الفولت متر يركب على التوازي اون باراير مع لا ريزيستونس. نضغط اون فوا، كليك دغوات، روطاسيون على هذا الشكل. دونك الفولت متر يركب بهذه الطريقة كيف ما كتلاحظوا. نضغط على السيميلاسيون، لو طونسيون ريزيستونس R1 إيكال 6.87، ولا ريزيستونس R2 طونسيون إيكال 3.13، و طونسيون R3 إيكال 3.13. إذا اون باراير كلهم عندهم لا ميم طونسيون. دونك نفس لا فالور اللي خرجت لينا الآن خرجت لينا في البراتيك، كيكون غير الايرور في الفاصلة، لأن البراتيك ما كيكونش اكزاكت 100%. لذلك كنستعمل لوجيسيال ايزيس لكنه كيكون اكزاكت 100%. نوقف لا سيميلاسيون. إذا قمنا بتبديل بولاريزي ديال الجهاز كيعطينا لا فالور نيجاتيف. الآن نكليك اون فوا روطاسيون، ثم نديرو لا ليزون وغادي تشوف. نضغط على السيميليشن، كيف ما كتلاحظوا خرجت لنا القيمة نيجاتيف ناقص 6.87. إذا خرجت شي واحد فيكم القيمة نيجاتيف يقوم بتبديل قطبي الفولت متر، يضع بليس مع بليس ديال الباتري ويضع موان مع الموان ديال الباتري. إذا الآن نرجع الفولت متر كيف ما كان في السابق. نضغط اون فوا روطاسيون، على هذا الشكل. لا سيميلاسيون كيف ما كتلاحظوا القيمة ولات عندنا بوزيتيف. إذا هذه هي الطريقة لحساب لو كورو وحساب طونسيون. نتمنى أنكم استفدتم معنا في هذا الفيديو.
شكرا لمتابعة هذه الحلقة، إلى حلقة قادمة.